أهلا بيكم. لو عاوز تشتري سيارة جديدة أو مستعملة، ربع نقل أو ملاكي، يبقى أنت في المكان الصحيح، لأن قناة عربيات بتقدم أكبر خدمة لبيع وشراء السيارات على الإنترنت. كل اللي عليك إنك تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إخوانا الكرام، يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة إن شاء الله. مع حضراتكم هاني فرج من قناة عربيات. النهاردة إن شاء الله موضوعنا هيكون عن 4 عربيات شيفروليه دبابة مستعملين للبيع في مصر. ده هيكون موضوعنا النهاردة، ولكن قبل ما نتكلم على كل الأمور الخاصة بالموضوع اللي معانا النهاردة، لو حضرتك أول مرة بتشوفنا على القناة يا ريت تشترك في القناة وكمان تفعل زر الجرس علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناة. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بالعربيات اللي معانا النهاردة، وكمان أسعار هذه العربيات، وكمان طرق التواصل مع أصحاب هذه العربيات. أول عربية معانا هي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 1999. العربية بحالة ممتازة، العربية فيها جنوط سبور، العربية فيها 4 فرد كاوتش جداد. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 1999. سعر العربية 110,000 جنيه. سعر العربية 110,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 336 65 566. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 336 65 566. العربية رقم 2 اللي معانا النهاردة هي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2013. العربية جميع فيها كل الكماليات، العربية فيها تكييف وباور، العربية فيها طقم عدة، العربية فيها كاوتش جديد، العربية فيها رخصة لمدة سنة، العربية ما فيهاش خربوش، العربية بحالة الزيرو. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2013. سعر العربية 215,000 جنيه. سعر العربية 215,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 298 08 127. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 298 08 127. العربية اللي معانا دلوقتي هي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2018. العربية فيها جميع الكماليات، العربية باور وتم إضافة جهاز إنذار بالريموت. العربية بها الموتور الإيسوزو وليس الهندي. العربية فابريكا بالكامل وحالة كزيرو. البيع بدون الصندوق. العربية جميع الصيانات كاملة، العربية مش محتاجة أي مصاريف نهائي. العربية فيها عداد شرعي 130,000 كيلو. العربية فيها 4 فرد كاوتش جداد. العربية فيها رخصة سارية بدون توكيلات. العربية بحالة ممتازة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2018. سعر العربية 250,000 جنيه. سعر العربية 250,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 205 05 073. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 205 05 073. العربية الرابعة والأخيرة اللي معانا النهاردة هي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2019. العربية كسر زيرو. العربية فيها المكنة الياباني، العربية فيها أرضية صندوق خشبي، العربية بحالة الزيرو، العربية ممكن البيع بالتقسيط. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2019. سعر العربية 275,000 جنيه. سعر العربية 275,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 066 36 994. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 066 36 994. موضوعنا النهاردة خلص، استنونا في مواضيع جديدة وأخبار جديدة على قناتكم على اليوتيوب قناة عربيات. لو عجبك الفيديو واستفدت منه ما تبخلش علينا بلايك، وكمان تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.